الله العظيم اليوم راح اراويكم طرافه هاي الدجاجه. اذا اكو واحد بشرفكم احكوا ضميركم، اذا شايفين هيج طرافه قولوا لي. بس بعد الطرافه ايش شايفين؟ واحد شاي قليل شكر. بابا حلقونا مو حلقونا. هاي الترافه طبعا هاي شوف زين شوية زين شرفك احكي صدق، شايف ايش لو ما شايف؟